السلام عليكم اخوان، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. واش باغي تفتح قهوة وبغيتيها تكون top classe، بغيتي ال matériel اللي ما يحشمكش وما يوقفش ليك في وسط الخدمه؟ اليوم غادي نكشف لكم فين كيتقداو اصحاب المقاهي الكبار في المغرب. غادي نديكم العناوين ديال الشركات حقيقية في كازا، من الناس اللي كيجيبوا احسن les machines les pressas في العالم، حتى الناس اللي كيفصلوا الكراسي والطوابل. وجد ورقة وستيلو، حيت اليوم غادي نعطيك الكنز ديال التجهيز الاحترافي. تبع معايا. اول محطه، اول حاجة هي القلب ديال القهوه، يعني la machine او البريسا. باش تشري ماركات بحال La Marzocco، الوجهة ديالك هي المنطقة الصناعية في عين السبع. تما كاين شركات بحال Top Chrono او Distrimat. هادو شركات ما كيبيعوش لك غير ال matériel، كيبيعوا لك الحل الشامل، كيعطيوك التكوين ديال البريسا وكيديروا لك التركيب. والاهم حاجة من هادشي كامل هو ال service après-vente. الا وقفت لك الماكينة كيجيو عندك في الحين. سولهم ديما على ال pack اللي كيديروا، كيكون فيه تخفيض كامل. دابا غادي ندوزو لل design. باش تجيب كراسي وطوابل sur mesure وبجوده ديال التصدير، خاصك تمشي للشركات اللي كاينين في سيدي معروف وبوسكوره، شركات بحال كيتيا برو او ريشبوند برو او موبيتيم. قلب في المنطقة ديال كازانير، كاين شركات تما متخصصة في ال mobilier professionnel، كيعطيو كراسي كتحمل التكرفيس والاثواب اللي ما كتشربش الماء والوسخ. تما كتقدر تختار ال style اللي بغيتي نتايا وكيفصلوه لك على حسب المساحة ديال القهوة ديالك. القهوة ماشي غير بريسا، كاين ثلاجات، بانيني والمواعن. هنا غادي تمشي للشركات اللي كاينين في تيط مليل وطريق مديونه، بحال شركة مبروك او شركة فاغور ماروك. هاد الشركات عندهم showroom كبار، كيبيعوا لك les équipements de cuisine كاملين. تما كتلقى ال matériel ديال ال inox الغذائي الحقيقي اللي ما كيصديش. وسولهم ديما على ال matériel d'occasion refusé. احيانا كيكون matériel استعملوه غير في المعارض وكيبيعوه اقل من الثمن ديالو ب 30%. المحطة الرابعة اللي هي آخر محطة هي هذه، هما دوك الكماليات اللي غتحتاج. آخر حاجة هي الفناجين والكيسان والملاعق. باش تجيب matériel مزيان اللي تعيش ليك ديما وتكون classe، الوجهة ديالك هي شركة الاستيراد في درب عمر، بحال شركة الجردي أو شركة البورصالين في حي الفرح. شري السلعة اللي كتسمى standard، يعني إلا تهرس ليك كاس اليوم تقدر تلقى خوه من هنا عام. ما تمشيش تشري شي موديل كيكون unique، اللي تهرس لك خاصك تبدل السلعة كاملة. وتما فين كاين شركات كيبيعوا المناديل والسكر بال brand ديالك، يعني بالسميه ديال القهوة ديالك كيصايبوها لك. في الختام نقول لك، قبل ما تسيني اي contrat خذ واحد ثلاثة القواعد. الدوفيات، خذ على الاقل ثلاثة ديال les devis وقارن بيناتهم، وقارن بالمدة ديال الضمان اللي كيعطيوك. زيارة ميدانيه، طلب منهم يوريوك شي قهوة جهزوها باش تشوف ال matériel في الواقع. العقد، تاكد باللي العقد فيه بند ديال التدريب والصيانه الدوريه، باش الا ضاعت لك شي حاجة يجيو يقادوها. الا بغيتو الجزء الثاني ديال شي شركة تكون قريبه ليك في المدينة ديالك، كتبها لي في commentaire. كان معكم بيزورا، نشوفكم فيديو جاي، تهلاو.